كل الجسم. غير المشكل ديال السعال كاين اشياء اخرى اقوى من الصفرجل، بحال مثلا زيت الزيتون، يهدئ من نعم زيت الزيتون والثوم والبصل الاحمر وهذه الاشياء هذه تطحن. يعني كنا تكلمنا عليها، كنظن وسكينجبير. نعم تكلمنا على البصل تطحن وتضاف اليها هذه الزنجبيل ولا بلاش ويضاف لها زيت الزيتون كذلك وتشرب. هذه تحد من السعال والكحه، هذه اللي كنسميوها، وبخصوص في فصل البرد، لان الناس هذو اللي كيكحبوا في فصل البرد كيولي عندهم مشكل كبير، لان هذوك هذه الرئه ملي كيوصلها هذيك يعني الهواء بارد كيكون عنده واحد المشكل داخل، لان التمدد ديال الرئه هي ديك الكحبه منين جايه، ديك التمدد كيوقع بواحد السرعه، هذوك كيرجعوا كونتراكسيون وكتوقع هذيك هذا الكحه. هذا هو المشكل مزعجه. هذا السفرجل وخضار اخرى وفواكه اخرى، لان ما يمكنش الانسان يعيش على السفرجل وحده، هو خصو يدخل في النظام الغذائي. السفرجل اذا دخل في النظام النباتي، الى الناس بغاو يغسلوا الجسم ديالهم، خصوص دابا بفصل الصيف مشى وكانوا كالوا اللحوم وكالوا دسيم والعراس والسفر وما الى ذلك، ما كانوش في ديورهم، كان واحد الستريس، يعني واحد الحاله النفسيه شويه تعبه. فالان ممكن الناس يحبسوا دسيم حيواني، لحوم واجبان وهذه، ثم ياخذوا شربة الخضر، خضر مطحونه حتى وتكون كاع طيبه، وياخذوا عصير فواكه مع الماء بحال السفرجل. الان علاش؟ لان كاين غير الرمان والسفرجل دابا، كاين الرمان والسفرجل. الا الناس كثروا من هاد الاثنين، من الرمان والسفرجل، في هذا لمده اسبوع اسبوعين وثلاثه يستافدوا منه. من بعد غادي يدخل البرتقال في شهر اكتوبر ان شاء الله، كيدخل بالمغرب، هو البلد اللي فيه البرتقال دائما، ولكن كيدخل يعني نوع المندرين كيدخل في اكتوبر. من بعد غادي يبداو الناس ياكلوا الليمون والمسائل وعاد الاشياء اللي غادا تسخن، لان غادي يكون فصل البرد. ولكن الان يستافدوا الناس باش يغسلوا الجسم ديالهم من هذا العصير ديال السفرجل يشربوه، كيغسل الجسم. وكي حتى العلاجات كيساعد، يعني الناس اللي كيتلقاو علاجات، بحال الناس اللي كيعملوا شيميوثيرابي، بحال الناس اللي كيعملوا هذه العلاجات الثقيله، ولا حتى الناس اللي عندهم ربو وكياخذوا كورتيكويدات ولا اشياء هكذا. هذا العصير ديال السفرجل هو كيدخل في الديتوكس، كيدخل في الكليز وكيغسل الجسم جيد. ملي كيتغسل الجسم هذيك الادويه ولا هذيك العلاجات كتعطي المفعول ديالها يعني اكثر. فكيف يعقل ان بعض الاشخاص كيتابعوا علاجات ثقيله والاطباء كيشقاو في هذه العلاجات، كيتمحنوا الاطباء في هذه العلاجات، لا في العمليه ولا في الشيموثيرابي فعلا، وان الطبيب مكره في هذه الحالات، هو لا يحب هذه الاشياء، ولكن هذا علاج ما عندوش عليه فين، يعني لازم يمشي. فلا يعقل شخص يعمل شيموثيرابي هذه ويكون مازال ياكل اشياء سامه، هذه لا يعقل منطقيا. على الاقل باش العلاج ديالك يمشي، تطبخ في دارك، تطبخ في الطين وفي النحاس ولا في لينوكس، تطبخ بزيت الزيتون، تاخذ خضر، تاكل خضر طازجه، فواكه طازجه، وتاكل نظام نباتي، يكون عندك نظام نباتي، وتزيد عليه شويه سمك. لما لا؟ لان السمك هو فيه الاوميغا 3 كيقوي حتى هو شويه، كيزيد في العلاج جيد، فيه كالسيوم. على الاقل الناس يحبسوا الاكل ديال الشوارع ويحبسوا المواد الصناعيه ملي يكون عندهم واحد العلاج ثقيل مثلا هذه. ولذلك كنشوفوا على وزائد خص تكون واحد المعنويات نفسيه عاليه. هذا الاخوان، نعم اكيد الاخوان الاطباء غادي يلاحظوا بعد واحد القضيه، ان الحالات اللي تعالجت مثلا بالشيميو ولا اللي الشيميو عطات المفعول ديالها هي حالات كتجي من الباديه، ولا الحالات اللي كتاكل في ديورها، اللي كاين العيالات اللي مثلا النساء اللي كيطبخوا في ديورهم، اللي كيطبخوا طبخ جيد، العلاج الكيماوي كيعطي نتيجه. الناس اللي كياكلوا مواد صناعيه واللي كياكلوا برا واللي الحاله النفسيه ديالهم مضطربه، اللي كيلاحظوا على ان الشيميوثيرابي هادشي اللي عطى الله، هادشي اللي كاين، ما عنده ما يديروا الاطباء، ما عنده ما يديروا، الشيميوثيرابي راه كاينه صافي، ما عنده ما يدير. بعض المرات المناعه كتهبط، كتنخفض، كيدير الحصه الاولى والثانيه المناعه كتنخفض، الطبيب ما يقدرش يزيد. فالمريض هو اللي خصو يساعد الطبيب يزيد في العلاج. الا بقات المناعه مرتفعه غادي الجسم يتحمل واحد الحصص مزيانه حتى تذوب هذيك مثلا هذاك الورم السرطاني ولا شيء. فهنا جميع الاشخاص اللي عندهم اي مرض اللي كيتابعوا علاجات ثقيله، الشيميوثيرابي علاج ثقيل ماشي سهل، فخص هاد الناس هادو يلتزموا بواحد النظام طبيعي، ونظام يكون نباتي اكثر ما يكون حيواني. لماذا؟ لان الحيوان مع الاسف الشديد كاين فيه عامل الكوليسترول،
ملي كيكون الكوليسترول الدسم المشبع ما كيخليش العلاج يمشي. أكيد. حتى الاطفال ملي ياخذوا مثلا لونتيبيوتيك، هذا المضاد ديال الحلاقم ولا ديال شي، خص الام طيب للدري في الدار وطيب له اشياء جيده. طاجين ديال السمك، ولا مثلا يعني البيض البلدي، ولا خضر جيده، فواكه جيده، طيب ليه في الولد في الدار، وتعطيه مثلا شراب ديال الزعتر، وتزيد له اشياء اخرى باش العلاج يمشي 100%. هنا ها هما النساء كيشوفوا على ان الاطفال ديالهم اللي كيمرضوا كياخذ الدواء، كيمشيو للحلاقه واحد اسبوع ولا شنو، كيعاودوا يرجعوا. علاش؟ لان المناعه ديال الطفل منخفضه، خاص المناعه تكون مرتفعه باش هذاك العلاج يمشي في الاتجاه الصحيح. وهاد المنتوجات ديال الخريف كلها منتوجات سبحان الله تغسل الجسم. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى خلق أشياء الخريف قليلة، احنا سموه الخريف. الخريف يعني لا شيء، يعني عنده واحد يعني لا شيء، ما فيه حتى حاجة، كل شيء أشياء تخرف. وفيه سبحان الله هو اللي كتدخل فيه هذه الأشياء، في بطاطا الحلوة، بطاطا القصبية، في البصل، في القرعة الحمراء، وفي الصفرجل، وفي الرمان. فعلا. يعني من أقوى المكونات، هي قليلة ولكن قوية. والناس كيبغيو يبدلوا، علاش غيبدلوا؟ كل هذاك الشيء اللي كاين، ياكل البطاطا الحلوه كل نهار، شنو فيها؟ ياكل الصفرجل كل نهار، حتى يخرج الصفرجل راه غتدخل خضره اخرى، لان الله سبحانه وتعالى خلقها في الفتره ديالها، في الوقت ديالها، خرجها في المنطقه ديالها، باش الانسان اللي كيعيش في هذا المحيط يستافد منها يعني اكثر. الدكتور ذكرت السيده فاطمه من الدار البيضاء، لان ما رجعناش للسؤال ديالها، تحدثت عن بذور الصفرجل. نعم. يعني ما فائدتها؟ لأن الناس كترميها أكيد. نعم كرميها مع الأسف الشديد. هو الله سبحانه وتعالى يقول: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. ليس هناك أي شيء مخلوق عبث، فالله سبحانه وتعالى دقق الأشياء وكل شيء عنده بمقدار. البذور ديال التفاح، البذور ديال التفاح والصفرجل والإجاص هي بذور نافعة، اللي كنتحرجوا منه احنا في علم التغذية أن فيها المشكل ديال السيانور، مكون ديال السيانات. وهذا السيانور على شكل اثر، هو ليس مضر، هو كاين حتى في اللوز الحار، غير ما ياخذوش واحد الكميه كبيره، لان فيها لاميغدالين، فيها الفيتامين ب 17. وهذا المكون الاميغدالين حتى هو داخل في المكونات اللي كيساعدوا على تذويب، اللي كيذوب هذوك الورم السرطانيه، التورمات السرطانيه. الاميغدالين معروفه، هذه الفيتامين ب 17 اللي موجوده غير في البذور ديال الفواكه، لا توجد الا في بذور الفواكه، بما في ذلك بذور ديال المشماش، حتى اللوزه ديال المشماش. هاد البذور تكال الى جمعوها النساء يقدروا يجمعوا هاد البذور هذو يطحنوها وياكلوها، ولكن ما يتعداوش ملعقه صغيره في اليوم من هاد البذور هذه، ما يكثروش منها. علاش؟ لان فيها المشكل ديال السيانور. وعلاش وليس خطير، وليس خطير. انا لا يعني ما عليا، انا انصح بتناول هذه الاشياء هذه، الزريعه ديال التفاح، البذور ديال التفاح والبذور ديال الاجاص والبذور ديال الصفرجل والبذور ديال الفواكه. نعم تؤكل، نعم تؤكل. هي مزعجه دكتور؟ ليست مزعجه، مرة، هي مرة. واش مثلا يمضغوها ولا مثلا لا لا طحنوا مثلا بحال الناس كيطحنوا التفاح، ملي كنقول لهم يطحنوا التفاح ما يحيدوش الزريعه، لا كيحيدوا ديك، لا ما خصوش يزولوها، يطحنوا كل شيء وعاد يصفيو، يطحنوا كل شيء ويصفيو باش لا بقات شي حاجه ما طحنتش يحيدوها بهذيك المصفات، يعني بهذا يديروا باسوار ولا حاجه هكا، يصفيو باش يحيدوا هذيك الاشياء الكبيره. والهنديه ملي كتطحن تعطي فائده اكثر. لماذا؟ لان هذيك البذور ديالها كتطحن وكتعطي الزيوت الداخليه ديالها اللي هي اللي كتصلح